السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبنا لكم وصفة تاع طعام مع الفول. نبداو على بركة الله. هنا ناخذ طعام، نغسلوه، نفتحوه شغل نزلقوه هكذايا، نديرولو هكذايا. ونديروه يفور، ونعمروه نديروه يفور. هذه التفويرة الأولى. نبداو نرشو فيه بالماء، ديري هكذا وترشي. ديريلو كمية مليحة. وتخليه يتشرب. تزيدي الملح. الملح هنايا على حسب الكمية تاع الطعام اللي درتيها، وتخلطيه هكذايا. وتعاودي ديريه يفور مرة ثانية. نديرو التفويرة الثانية. التفويرة الثانية. تعاودي ترشي نفس الطريقة. راكي ديري في الماء ومن تخلطي وتخليه حتى يتشرب وينشف. من جهة أخرى تاخذي الفول. أنا هنايا راه عندي طايب، كان congelé، دوكا نديروه يطيب، وكي يطيب نخلطوه مع الطعام. نرجعو للطعام، نزيدولو بعد ما يكون نشف، نزيدولو هكذا شوية زيت باش يجيك مفتوح، وتخلطيه هكذايا باش يجيك مفتوح ما يجيكش معجن. وهنايا بعد ما نشف، شوفي كيفاش جا مفتوح، نديروه يفور التفويره الاخيرة وندهنوه. وهنايا بعد ما فورتو نبردو شوية. وندهنوه. هنا دهني بالزبدة ولا منقارين ولا دهان انتي اللي عندك. وخلطي هكذايا. وزيدي خلطي الفول، ديري هكذا الفول. وهنا يعني درته في صحن التقديم. شوفي كيفاش جا بنين. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.